انا عايز اسال حضراتكم سؤال بسيط واحنا مع بعض كده، نقعد مع بعض كده. انا بسال الشعب السوري الاول، ويا ريت يكون حد من سوريا بيتفرج عليا ولا اتكلموا بعض، بدل ما تبقوا عاملين زي الغنم قاعدين ماشيين في مع كل العرب كده. دلوقتي العرب كلهم شبه قطيع الغنم ماشيين. شوفوا بقى اللي مجنني انهم عارفين ان هم مستهدفين ومستهدف تدميرهم، وما بيقفوش وماشيين زي ما نكون في مولد بنفقر. اول ما واحد يقول الله اكبر تلاقي كله يقول الله حي. حاجه يعني مرض اصاب الواحد. احنا عايزين نسال الجماعه في سوريا، هي الجولان انتوا استغنيتوا عنها؟ احنا عايزين الجماعه الثوار بتوعكم دول، الجماعه اللي قاعدين عمالين يطلعوا على قناه النيل للاخبار، واللي قاعدين عمالين يطلعوا في كل مكان ويقولوا الثوره سوريا. انا عايز اسالهم سؤال، انتوا استغنيتوا عن الجولان؟ اذا كنت اطلعوا قولوا لي، ردوا علي، اتنازلتوا عن الجولان لاسرائيل؟ ما ترد عليا يا اغبى من انجبته الارض، يا بتوع سوريا يا اللي عاملين لي صوار، يا اغبى من انجبتهم الارض. انا عايز اسالكم سؤال وردوا عليا، انتوا اتنازلتم عن الجولان لاسرائيل؟ يعني خلاص كده نبارك لاسرائيل على الجولان، نقول لها الف مبروك الجولان بقت ملك ليكي؟ قولوا لي علشان اطلع ابارك لاسرائيل. انتوا عارفين الجولان دي قد ايه؟ ما تقرب من تلت مساحه اسرائيل. يعني الدوله كلها، دوله اسرائيل كلها تلتها الجولان. طيب علشان سوريا تقدر تقول انا عايزه الجولان والموضوع يبقى سخن، لازم يبقى تملك ايه؟ تملك جيش قوي، وجيش اسرائيل تعمل له حساب. علشان لما نقول يا اخوانا تعالوا يا جماعه بتوع اسرائيل، تعالوا يا جماعه بتوع سوريا نقعد ونخلص قصه الجولان، اسرائيل تبقى حاطه في دماغها ان في جيش سوري قوي. طيب ايه النهارده اللي بيحصل في سوريا؟ اللي بيحصل في سوريا ان الجيش السوري بيدمر، بينتهي امره. مصطفى طلاس ولا مش عارف اسمه باب على دماغه، عقيد في الجيش السوري، عمل خد كتيبه باين ولا لواء وقال لك انا قائد جيش سوريا الحر. الله يخرب بيتك يا عميد. يا ابني ده انت ده تلت اسرائيل بيساوي الجولان محتل عندك، واللي لو كان مكتوب له انه يتحرر، اللي هيحرروا الجيش ده. هو بالسهل ان انا اقوم باعاده بناء جيش زي الجيش السوري؟ سهله يعني؟ مش سهل. نفاجأ ان الجيش السوري طلع لنا يقول لك فلان قائد جيش سوريا الحر. طيب الجيش السوري بيتفك، الجيش السوري بيتم تمزيعه، بيتمزع. مين اللي بيمزعه؟ اهل بلده بدعاوى الديمقراطيه والحريه. انا راجل هروح اتكلم على ديمقراطيه وحريه وارض محتله؟ طب ما انتوا كده بقى طلعوا الطاقه بتاعتكم دي كلها، ما انتوا ناس اشاوس اهو وعايزين تطيروا بشار الاسد. طيب هو بشار الاسد احتلال ولا اسرائيل اللي احتلال؟ بالعقل يعني بالعقل اسرائيل احتلال. طيب ما تطلعوا تتوكلوا على الله تحاربوا اسرائيل وتحرروا الجولان. كل الطاقه اللي عندكم دي تلموها ونطلع، وانا مستعد انادي في الشعب المصري انه يطلع متطوعين معاكم
يطلعوا على الجولان يحرروه.